الزغيروني بعد ما فتح الباب انا هنا لقيته مسوي السيطرة ويقول لي ذول اعطيكم هذا العلم وتعطوني الفلوس البيت كام. انا هنا اعتذرت من عندهم وقلت لهم حسبوا علي وروحوا اشتروا. ويا ويل هنا بدت المعاناة اللي هي اصعب شيء واجهه بحياتي من اطلع التاهو من البيت. ومثل ما جاي انا غاسل التاهو، اريد الكل بالتعليق يكتب لي نعيما، وجيت اشغلها بس ما اشتغلت، وكان يطلع المحرك لا حماي وشنها الربابه هاي، وكان يطبق بالستوته وقال صعدها وياي. وانا قلت من التعب مالها خليت الموطات من ذولي راحوا يشترون، وقلت لهم انتم جيران ونمون عليكم وراها اتجهنا هنا، وهاي الجكسارات مال الناس واصله هاي الحسينية وما عطلانه، بس انا حظي نص الشارع وتطفى. المهم شوفوا لي الصدفة ايش لقيت هنا، ذول الابطال اللي قدامكم جاي يحفظون بالقران الكريم، وهذا محسن البطل حافظ الجزء 30 كله. انا اريد من عندكم اللي بالتعاليق تزلزلون التيك توك وتكتبون اللهم صل على محمد وال محمد. ووراها بدا هنا توزيع هاي الشهادات التقديريه، وهاي كانت من العتبة الحسينية ومخصوصه ذول الابطال، والحمد لله تم تكريمهم كلهم. وشوفوا لي الصدفة هنا ايش لقيت، اريد الكل يكتب ما شاء الله وطونا لايك، ذول اربعتهم اخوان.